Hi everyone, how are you? Today we have chapter 2, the verb phrase. Today I'm going to explain the verb phrase in English. Verb subclasses. Subclasses of auxiliary verbs, the modal auxiliaries, forms and combinations of verbs, finite and non-finite verbs. All of them are in English. مرحبا جميعا. محاضرة اليوم هي عن العبارات أو العبارة الفعلية باللغة الإنجليزية فقط. إذا رح ندرس العبارة الفعلية باللغة الإنجليزية، تصنيف الأفعال باللغة الإنجليزية، تصنيف الثانوي للأفعال المساعدة باللغة الإنجليزية. Okay, with the modal auxiliaries in English like may, could, okay, can, might, etc. Forms and combinations of verbs. أشكال و combinations means يعني هنا الكلمات اللي ترهم ويا هاي الأفعال أو اللي تصير ويا هاي الأفعال. And we have finite and non-finite verbs. This will be the last one in this unit. أنا لخصت هذا الفصل اللي هو صراحة يعني there are a lot of information in this unit. So I presented the most important thing. طبعا أكو هواي معلومات بهذا الفصل، أنا حاولت إنه أختصرها قدر الإمكان. First of all, what is a verb phrase? The verb phrase in English is built around a verb. طبعا من اسمها العبارة الفعلية، إذن باللغة الإنجليزية هي تدور عن من أو تدور حول من؟ تدور حول الفعل نفسه which belongs to an open class of words. طبعا إحنا قلنا الفعل والاسم والصفة مثل ما ذكرنا بالفصل السابق كلها يكون الكلاس مالتها open، تمام؟ لأن هي مثلا كلمة إحنا أخذنا he walked to home. walked أقدر أبدلها went, okay, visited, okay. I can't change the verb in the sentence، تمام؟ أقدر أغير الفعل بهاي الجملة. إذا تعتبر open، ما دام ما أنا أقدر أغيرها يعتبر الكلاس مالتها open، تمام؟ This might be considered the head of the verb phrase. ربما يعتبر هو شنو؟ هو head of the verb phrase. طبعا الverb phrase راح نتعرف إيش وقت يكون head وإيش وقت يكون auxiliary. تمام. So راح نعرف classes and subclasses of verbs in English. The head may be preceded by one or more elements. طبعا الفعل ربما يسبق بعنصر أو عنصرين أو أكثر، مثل ما احنا نعرف يعني ربما يسبق الفعل بauxiliary، مثلا he is going to school. ربما يسبق بمودal he can go. Okay. As you see here, for example, the boys will see the play. Okay, the boys will see the play. عندنا the boys اللي هو شنو؟ احنا دائما الجملة باللغة الإنجليزية على مود نكون متفقين تتكون من subject، صح؟ Sorry. subject و plus شنو دائما verb plus complement. complement يعني تعتمد، احنا حددنا يا اما تكون object يا اما تكون adverb. اوكي، تعتمد. فهنا subject اي شيء بداية الجملة، موقع بداية الجملة يعتبر subject اللي هو شنو؟ دائما يجي يا اما noun يا اما pronoun، تمام؟ يا اما يجي اسم يا اما يجي ضمير، يعتمد على استخدامه، بس ما دام ما هو بداية الجملة فهو subject، هذا متفقين عليه. التصنيف اللي يجي بعده هو الverb. طبعا هنا will see مثل ما تشوفون هنا، هاي will see as you see here هي الverb تقع بعد السبجكت مباشرة. طبعا المين verb الhead of the verb هنا الhead هو see، صح؟ يرى. لكن عندنا هنا يسبق auxiliary اللي هو هنا قلنا احنا preceded by one or more elements. ربما يسبق عنصر واحد أو أكثر. هنا اللي يسبق شنو؟
يسبق will. أوكي. We'll see the play. The play اللي هو الأوبجكت التكملة مال الجملة. The verb see, sorry, الفعل see is the head and is preceded by will. طبعا هو شنو؟ هو هذا يعتبر الهيد. وش يسبقه؟ يسبقه المودal verb or we can say the auxiliary before it. تمام؟ إذن عندنا هنا المين أو الهيد اللي هو شنو؟ السيارة. طبعا بدون السي ما راح تكون الجملة كاملة. The boys will they play? It's not correct. تمام؟ We need a verb. We need a verb here. Types of verb phrase. أنواع العبارة الفعلية. There are two types of verb phrases. عندنا نوعين للعبارة الفعلية. يا أما تكون simple بسيطة، يا أما تكون complex معقدة. شو وقت تكون simple وشو وقت تكون complex. تمام؟ إذا كانت simple بسيطة those made up of just one element the head only. يعني الجمل اللي فقط تحتوي على الهيد only. خلينا نعطي مثال. He, sorry. Oh, we can say they go to see their ankles, okay, home. They go to see their ankles home. Now they go. طبعا تعتبر الجملة simple. ليش؟ لأن الجو جاية وحدها. جت الجو وحدها ما وياها أي إضافة. تمام؟ فتعتبر simple اللي هو the head only مثل كلمة see فوق. They saw the movies. They saw the play. Or they see the play. تمام؟ كون simple ما بي أي شيء وحدة واقف. بينما الكومبلكس أقصد إذا وقع قبل الفعل أي إضافة سواء كانت auxiliary سواء كانت modal. تمام؟ complex those made up of more than one element. had seen مثلا. انتبهوا هنا كلمة had سبقت الفعل see اللي هو تصريفه حاليا seen. تمام؟ they had seen. okay. فهنا seen ما دام الفعل سبقه فعل مساعد فيعتبر complex. من يجي وحده الفعل نعتبره simple. من يجي قبل شيء ايش راح نعتبره؟ راح نصنفه على انه complex. Verb subclasses in English يعني التصنيفات الأخرى للفعل في اللغة الإنجليزية. The first subclasses are divided into two divisions. أول التصنيفات هي تنقسم إلى قسمين. Lexical verb والauxiliary. تمام؟ أوكي. مثل ما حددنا التصنيف الأول والثاني. Lexical verb اللي هو شيء نسميه إحنا الفعل المعجمي. يعني الفعل اللي إحنا نقدر نلقيه بالقاموس. فعل يقدر يوقف وحده ما يحتاج أي إضافة قبله أو بعده. كلمة see يرى، go يذهب، visit يزور، walk يمشي. تمام؟ talk يتحدث، write يكتب sorry. كل هاي الأفعال تعتبر أفعال معجمية يعني أفعال كاملة can stand by itself, has full meaning, etc. The lexical verb is the head element. lexical verb هنا يعتبر اللي هو احنا مثل ما ذكرنا الhead element اللي ذكرناه اللي بالsimple بالتصنيف الأول. comes last in the complex noun phrase. يجي بمن؟ يجي بالنهاية أو بعد العبارة الاسمية. طبعا احنا محددنا قلنا الجملة تتكون من subject والverb والcomplement. هو يجي بنهاية العبارة الاسمية. تمام؟ بينما الauxiliary the elements preceding the head هي أي عنصر يسبق منه؟ يسبق الهاد. شنو الهاد؟ الفعل الرئيسي، الفعل اللي ينطي معنى. أي شيء يسبقه يعتبر auxiliary. تمام؟ or modal auxiliary. أوكي. حاليا راح أروح على تصنيف آخر the distinction between lexical and auxiliary verbs. الديستنكشن اللي راح يصير التمييز بين الفعل المعجمي
والأفعال المساعدة. راح أميزها بأول حالة بالاستفهام. تمام؟ إذن we have interrogation. أول حاجة راح أميز بيها اللي هي في حالة الاستفهام. In interrogation, the auxiliary verb is placed before the subject, as in one. طبعاً من يكون عندنا عبارة استفهامية مثلاً she will read this story. هي ستقرأ هذه القصة. هنا أنا من أريد أسويها استفهام. شو أقدم بالعادة؟ إحنا دائماً من نريد نسوي استفهام باللغة الإنجليزية دائماً ال will يتقدم أو ال is إذا موجود، وإذا كان فعل بسيط does أوكي وال he وال she وال it وال do وال they وال we وال you أوكي وال I do نستخدم. إذن هنا أنا عندي شنو؟ عندي الفعل المساعد will، وهذا الشيء يعني مفهوم وبسيط إنه إحنا دائما نقدمه بداية الجملة. تمام؟ ونكمل الجملة مثل ما هي وعلامة استفهام بالآخر. will is an auxiliary verb because it can be placed before the subject she. يعتبر auxiliary verb ليش؟ لأن أنا أقدر أحطه قبل الشي. صح لو لا؟ هاي أول تمييز. Then whilst the lexical verb cannot be placed before the subject to make interrogative sentences. بينما الفعل lexical verb الفعل المعجمي she wrote a letter. wrote أقدر أقدمه بداية الجملة. wrote she a letter? No, it is not acceptable. It is incorrect sentence. تعتبر جملة غير صحيحة. أنا ما أقدر أقدم الفعل. دائما استخدم auxiliary على مود أقدمه وأسوي جملة استفهامية اللي هي نترجمها على كلمة هل. okay? So in such sentence the form do is used as auxiliary. طبعا راح نستخدم الدو لكن مو بالمضارع، راح نستخدمها بالماضي لأن الجملة بالماضي. She wrote a letter. هي كتبت رسالة. It is not in the present tense, it is in the past tense. okay? إذن الجملة هي مو بالمضارع بالماضي. من أنا أقدم فيها أو أقدر أسويها استفهام دائما شو أستخدم ويا الماضي did. تمام؟ did she write a letter? Okay, a question mark. إذن أول تمييز بين شنو؟ بين ال auxiliary verb and lexical verb نستخدم ال interrogation، يعني استخدم الاستفهام. اللكسيكال verb ما أقدر أخليه بداية الجملة على مود أسوي استفهام لأن هذا incorrect غير صحيح، بينما لازم أستخدم الأفعال المساعدة. تمام؟ وهذا أول تمييز بيناتهم. ثاني حالة بالنيجيشن اللي هو شنو؟ النفي. in a negative or in negative sentences بالجمل المنفية not is placed after the auxiliary. طبعا النوت إحنا ما راح نحطه بعد الفعل، هذا فشي ثابت. النوت دائما ينحط بعد الفعل المساعد as in she will read this book. هي ستقرأ هذا الكتاب. she will not read this book. هي لن تقرأ هذا الكتاب. إذن أنا مباشرة حطيت النوت بعد الفعل المساعد will بس مو بعد الفعل read. أوكي مو بعد الفعل يقرأ. In the lexical word not is impossible to place after the verb. طبعا بالكلمة المعجمية أوكي الفعل المعجمي إحنا نقدر نقول عليه الفعل اللي يقدر يوقف وحده is impossible من المستحيل إنه أحط not بعده. مستحيل يعني أبداً ما تنحط not بعده. as in she wrote a letter. she wrote not a letter is incorrect sentence. طبعاً استخدمت الأستريسك، استخدمت هاي الإشارة على مود أقول إنه هاي جملة غير صحيحة. لازم شو أقول؟ her to the auxiliary do is needed to carry not. طبعاً هنا أيضاً الفعل المساعد do نحتاجه على مود شنو؟ على مود نقدر نحط بعده not. أوكي؟ أو يحمل كلمة النفي not. إذن يصير she didn't write a letter. أوكي؟ هي لم تكتب رسالة. إذن
النوت 1 حطيناها بعد did، ما نقدر نحطها بعد wrote. It is in correct sentence or it is in a grammatical sentence. تمام؟ إذن التمييز الثاني هو بالنفي، نحتاج إنه نحط النوت بعد الفعل المساعد لكن ما نقدر نستخدمه بعد الفعل الرئيسي. تمام؟ إذن أيضاً عندنا التمييز الثالث perform. Okay. The word perform means a word which stands for another word or words. طبعاً هاي الكلمة ما لها تفسير باللغة العربية، لكن معناها بصورة عامة هي الكلمة التي تقف بدل كلمة أو كلمات أخرى. مثلاً she likes orange، هي تحب يا لون اللون البرتقالي. and so does her brother، وكذلك أخوها. إذن استخدمت بدال اللايكس، ما كررتها مرة قلت and her brother likes oranges. أوكي، ما قلت إنه أخوها أيضا يحب هذا اللون، لا، توقفت هنا، استخدمت does على مود أشير إنه the same، نفس الشيء، هذا يقف بمكان الفعل likes. أوكي، does stands for likes، مثل ما قلنا does يقف مكان الفعل likes. it functions as perform، يعني هنا كأنه حلت محله. and is therefore an auxiliary، لذلك الشيء يعتبر فعل مساعد. while it is not impossible، يعني it is impossible to use the verb wrote as perform، ما أقدر أستخدم كلمة wrote كبديل. Okay, it is not an auxiliary، هو مو فعل مساعد. as in 6 she wrote a letter and so wrote علي، وكذلك كتب علي، لا، نقدر نقول and علي wrote a letter، بس راح يصير تكرار على مود أني أتجنب هذا التكرار. again the verb do is used as an auxiliary perform. okay, she wrote a letter and so did علي. إذن شو استخدم الطلاب؟ استخدمت كلمة did instead of repeating wrote all time، بدل ما أني أعيد wrote كل ساعة. تمام؟ Here we have a note، عندنا ملاحظة. The auxiliary verbs in English belong to a closed system and they can be listed. طبعاً ال auxiliary verbs الأفعال المساعدة باللغة الإنجليزية ما يعتبرن class اللي هو مفتوح مثل الverb، يعني verb class، لا، يعتبرن system. يعني السيستم احنا مثل ما ذكرنا بالفصل السابق، السيستم يكون closed، مغلق، ما اقدر اجيب من عندي واضيف، لا، هو ولا يمكن استبداله. اكو قاعده معينه، الماضي البسيط استخدم له بالنفي did، المضارع البسيط ويا الهي والشي والات استخدم بالنفي doesn't، استخدم ويا they والوي واليو or I استخدم do. تمام؟ ويا ال present perfect ويا الهي والشي والات استخدم has، ويا بقية الضمائر have. اوكي، إذا أني I have what؟ I have a closed system. هنا عندي فشي مغلق لا يمكن استبداله، وهن be اللي هي بكافة أنواعها is are was were etc. الهاف اللي هي الهاز والهاف، والدو بكافة أنواعها does و did، والشال مالتها الماضي should will would can could may might must ought to need to and dare. تمام؟ ذني ثابتات باللغة الإنجليزية ويعتبرن شنو؟ a closed system، نظام مغلق، يعني إنه أنا ما أقدر أستبدلها بكيفي. تمام؟ تعتمد على الزمن اللي تستخدم بيه. تمام؟ Now we have number of auxiliaries in a sentence. شو number of auxiliaries in a sentence؟ طبعا هنا أقصد بعدد الأفعال المساعدة اللي أنا أقدر أستخدمها بالجملة الواحدة. Okay. She will see him. She will see him. هنا ال will وحدة، صح؟ ما عندي غيرها auxiliary، ورأسا المين verb وراها اللي هو الهيد. تمام؟ فهنا ال will تعتبر one auxiliary. will is the operator. شنو يعني الأوبريتور؟ يعني اللي أنا أقدر أستخدمها في حالة الاستفهام، واستخدمها في حالة النفي، واستخدمها في حالة perform، okay, etc. الحالة
أو الجملة اللي بعدها she will be reading the book. كم عندنا auxiliary هنا will and be تمام. So we have two auxiliaries. Okay. will is also the operator. طبعا will هنا ما زالت الoperator اللي أنا أقدر أضيف لها not وأقدر أسوي بها استفهام. She may have been reading the book. We have what? We have three auxiliaries. We have may, have, and been. May is the operator. طبعا حفظوها قاعدة ثابتة. أول auxiliary موجود بالجملة هو الoperator اللي أنا أضيف له not اللي أنا أسوي بيه استفهام. تمام؟ She may have been being examined. Okay, so we have four here. طبعا الoperator ما زال in may here. تمام؟ Okay, the auxiliary which performs these functions is called operator, which is used مثل ما ذكرنا in interrogation, negation, and as a perform. إذا أنا أقدر أستخدمها بالinterrogation بالنفي الاستفهام العفو، بالnegation النفي، and perform عمود استبدلها بدل الفعل. تمام؟ بالاستبدال. تمام؟ مثل ما هسه ذكرنا. إذا الأول واحد راح يكون الأوبريتور اللي هو راح أقدر أنفي بيه وأسوي استفهام وأقدر أستبدله. Subclasses of auxiliary verbs in English. حاليا راح ندخل بالتصنيف الثانوي للauxiliary verbs in English. There are two divisions, okay, or subclasses in auxiliary verb. Primary auxiliary or modal auxiliary. تمام? Primary auxiliary. And now we have modal auxiliary. The primary auxiliary اللي هن يكونن دائما الثابتات. do will have will be. do قلنا بي does بالمضارع و did بالماضي. does ويا الهي والشي والit والdo ويا بقية الضمائر والdid بالماضي مع كل الضمائر. الهاف أيضا بالمفرد عندنا الهاز والهي والشي والit وعندنا الهاف مع بقية الضمائر. وبالنسبة للماضي be had. تمام؟ البي ينقسم إلى is, are, was, were, etc. أوكي، الis ويا المفرد والare مع الجمع والam ويا الI والwas ويا الهي والشي والit والI بالماضي والwere ويا they والwe واليو. تمام؟ أيضا بالماضي. هاي البرايمري auxiliary ثابتة باللغة الإنجليزية. المودال auxiliary عندنا shall والwill والmight والmay could. All of them they considered as modal auxiliary. تمام؟ فإذا عندنا تقسيمين, the primary auxiliary والmodal auxiliary. The primary auxiliary do is semantically empty. يكون بالنسبة لدراسة علم المعاني empty. شنو يعني empty؟ يعني تقريبا هنا ما بي معنى، لكن it's a purely grammatical word used in negative, interrogative, emphatic, and perform functions. هو بالنسبة للمعنى الدلائلي، المعنى مال الكلمة ما بي معنى، لكن بالنحو إلى معنى. المعنى ماله هو العمل. تمام؟ اللي راح يقوم به. مثلا هنا do أنا استخدمه على مود أنفي بي، صح؟ أو أسوي استفهام أو أسوي تأكيد أو أسوي استبدال، صح لو لا؟ إذن بعمل واضح. He doesn't like poetry. هو لا يحب الشعر. تمام؟ أوكي. He doesn't. هنا سويت ضفت كلمة لا. أوكي. من ضفتها. Does he like poetry؟ طبعا هنا التقدم ماله سوالي استفهام. هل هو يحب الشعر؟ He does like poetry. هنا سوى تأكيد emphatic or emphasis. تمام؟ سويت أنا هنا تأكيد. He does like poetry. He likes poetry. هو يحب الشعر and so does his sister. وكذلك أخته. هنا does على مود لا أكرر likes. تمام؟ فهنا هو ما بمعنى دلائلي لكن بمعنى نحوي. فهذا الأمر مهم. Okay. The verb have is used for perfective aspect. طبعا نستخدمه بمن؟ بالماضي التام أو المضارع التام. تمام؟ followed by the past participle. طبعا إيش يجي ورا دائما؟ تصريف الثالث للفعل. هاي القاعدة مالته ثابتة ما تقبل غلط. have plus plus pp
اللي هو past participle. تمام. They have just arrived from Baghdad. have تبول arrived صارت شنو مصارفة. وصلوا للتو من بغداد. The train had left when they finally reached the station. had left. okay. تصريف الثالث للفعل. أيضا مثل ما ذكرنا إنه بيها معاني أكثر شيء تكون معاني نحوية، وهي باللغة العربية دائما نستخدمها بمعنى قد. okay. حرف تحقيق. The primary auxiliary we have here be is used with ing form. أول حاجة راح نستخدمه ويا من ويا ing form to express the progressive aspect. على مود أعبر عن شنو طلاب؟ الاستمرارية طبعا. with the past participle to form the passive voice. طبعا استخدمه ويا past participle من استخدم is was were. مثلا the city was built by. هنا was built. هنا أنا استخدمت was وراها تصريف الثالث للفعل. أقول بناها. هاي المدينة بنيت سنة 1998. منو بناها؟ هنا شخص مجهول. إذا استخدمت بناء passive voice. sorry. The progressive aspect القاعدة ما تقول be plus v plus ing. إذا be plus verb يحتوي على ing. I'm reading the newspaper. أنا دا أقرأ newspaper. تبهو طلاب استخدمنا الام والing بعد الفعل. My friend was writing a poem. كان يكتب قصيدة. was writing. تمام بالماضي. أيضا الفعل بعد ing. The passive voice, sorry, here, be plus past participle. The house is sold. To whom we don't know. البيت يعني قد تم بيع البيت. باعوا البيت. بس منو باعه ما نعرف. والمن ما نعرف أيضا. تمام؟ فهنا هذا المبني للمجهول. The modal auxiliaries in English, besides their grammatical functions, طبعا المودال auxiliary يختلفن عن primary auxiliary، يختلفن عن الهاز sorry عن الهاف والبي، وأيضا يختلفن sorry we have 3 kinds. والدو أيضا بيش يختلفن؟ يختلفن إنه يحملن معنى، يعني مو بس شغل نحوي وإنما أيضا there is a semantic meaning. أكو معنى دلائلي. Besides their grammatical functions as auxiliaries, they express certain meanings. ينطن معاني such as possibility, probability, certainty, obligation, willingness, intention, etc. إذن أحيانا نستخدمها للتعبير عن الاحتمالية، عن التأكيد، عن الإجبار، عن الرغبة، عن النية، تمام، etc. Therefore, they have grammatical and semantic functions. إذن مو مثل primary auxiliary قلنا فقط grammatical، لا، قلنا هناك semantically empty كونن فارغات، هذا لا، بمعنى دلائلي semantic functions, semantic, okay, using. Semantic function is usually termed modality. إذن المعنى الدلائلي ماله أو الوظيفة الدلائلية مالته هي دائما ما تسمى بالموداليتي. This thing may be dangerous. هنا أكو احتمالية ربما، انتبهوا، أنا استخدمته بمعنى ربما. may not حتى أقدر أحذفه، أقول ربما لا توجد فيه خطورة. هذا الشيء ربما فيه خطورة. He must be at home. يعني أنا متأكدة هنا certainty، كلش متأكدة، يجب أن يكون في المنزل الآن. You must stay here. هنا أكو بيها إجبار obligation. Okay. Can I leave؟ هل أستطيع المغادرة؟ هنا بيها permission، يعني أطلب رخصة بالمغادرة. انتبهوا طلاب، الماست هنا استخدمتها كم استخدام، الماي استخدمتها، الكان استخدمتها بمعنى آخر، تمام؟ Forms and combinations of verbs in English. طبعا forms أقصد بها الأشكال. Combinations يعني اجتماع الفعل مع فعل مع أشياء أخرى راح نعرفها بعدين. بس أول شيء راح نبدأ بالforms. The forms of the English verb are usually 5. عندنا
5 أشكال باللغة الإنجليزية على مود نكون متفقين. the base تمام، يكون مجرد، مثلا go ما بي أي إضافة. the base plus s مثلا goes اللي هي تجي والهي والشي والإت بالمضارع البسيط تمام، he goes. the base plus ing going. أوكي، عندنا past form مثلا went played okay visited. the past participle مثلا عندنا gone seen تمام broken etc. إذن we have 5 forms as you see here. المجرد will be إضافة s الشخص المفرد will be إضافة ing present participle احنا نسميه will be إضافة ed past form will be إضافة past participle اللي هي دائما تكون يا أما ed يا أما تكون إضافة en يا أما يكون شاذ. أوكي، خلينا ناخذ أول شيء البيس. شنو يعني؟ يعني يكون مجرد. The base is the form found in a dictionary. in a dictionary. اللي هو وين يوجد دائما؟ يوجد بالقاموس. It is used in the present tense. طبعا نستخدمه ويا ال present tense. Okay. Except when the subject is the third person. طبعا إذا عندنا he وشي وإت لا نستخدم وياها s. إذا عندنا they we you or I تمام؟ وبال present tense بالمضارع البسيط هنعرف they okay we you or I. ذني الضمائر، إذا عندنا ذني الضمائر بالجملة وكان مضارع بسيط فيجي وراها مباشرة مجرد ماكو أي إضافة بي. أوكي، we play tennis تمام، نلعب التنس. The form is used in imperative sentences. طبعا مو بس يستخدم بال present tense. أوكي، أيضا يستخدم بال imperative sentences. يعني نستخدمه ويا الجمل الأمرية مثلا go play do your homework تمام. read this page قرأ هذه الصفحة تمام. فيبلش with what with infinitive يعني يكون مجرد. أو أحيانا نستخدمه for the infinitive or with or without to. أحيانا نستخدمه ويا to or بدون to. مثلا to come to دائما يجي وراها شو يكون الفعل؟ فعل مجرد بعد to. هاي قاعدة ثابتة طلاب. اوكي، to دائما يجي وراها base مجرد. في حالة الامبerative قلنا، أو أحيانا عندنا أفعال مثلا كان must اوكي may etc. يجي وراها الفعل مجرد. must pay infinitive without to. okay. The base is used for the subjunctive mood. السubjunctive mood يعني استخدمه بدون فعل the mood which expresses wish or desire in contrast to a fact. يعني من يكون عندي تعبير عن رغبة أو أمنية لكن هي مناقضة للواقع. مثلا I demand that he pay the bill. أنا استخدمت ال pay أوكي على مود أعبر بين هو he didn't or he doesn't pay the bill always. أنا أعتبر بين هو دفع البال لكن هو بالحقيقة يعني هنا أنا دا أقول جملة مثبتة وما بها أي نفي لكن أنا دا أعبر عن شيء مناقض للواقع. فلهذا أنا ما قلت he pays هو دفع، قلت he pay the bill أوكي بدون ما أحط s على مود أعبر بين هو he doesn't pay the bill always ما يدفع دائما. تمام. عندنا الفورم base plus s يكون زائد s or ing. تمام. The base plus s is used for the is used for the present tense when the subject is the third person singular. طبعا استخدمه من يكون عندي احنا الفوق قلنا they we you I يكون بالمضارع البسيط مجرد. إذا إجا ويا الهي والشي or it نحط له شو نحط له طلاب؟ نحط له s. مثلا he likes music, she likes music, it likes music etc. بينما the base
plus ing is used in the progressive aspect in finite and non-finite clauses. طبعا نستخدم الفعل اللي ب ing اوكي إذا كان قبله auxiliary. هاي نقصد ب finite يعني محدد. إذا كان قبله is, are, was, were, etc. تمام. We were listening to the concert. He was listening. I was listening. I am listening. He is listening. تمام. She is listening. تمام. كلها هاي finite تستخدم ويا ويا البي اللي هو البي نقصد بي is, are, am بالمضارع, was, were بالماضي. بينما ال non-finite اللي هو يجي شنو؟ بداية الجملة. Reading the passage carefully, I discovered 2 important points. يعني when I was reading the passage carefully. انتبهوا اختصارتها when I was حذفتها وقلت reading the passage carefully. I discovered 2 important points. اكتشفت أمرين مهمين. إذا هنا كلمة reading بمعنى when I was reading بس أنا حذفت when I was reading وخليتها only reading. This is non-finite. Okay. حاليا راح أروح على من؟ راح نروح على ال past form and past participle. ال past form ياخذ ال ed تمام. وال past participle يا أما يجي قبله has أوكي أو يجي قبله is or was were إذا كان مبني للمجهول. خلينا بالماضي أول شيء. The past form is used to express the past time. طبعا definite time وقت محدد in the past tense يعني أستخدمه للتعبير عن وقت محدد العفو حدث في الماضي ليس في المضارع. تمام. The train arrived 5 minutes later. إذن وصل الترين قبل 5 دقائق. تمام. not 5 minutes later. تمام يعني مو هسه وصل لا قبل شوية. The past participle is used for the perspective aspect and the passive voice. طبعا ال past participle يختلف عن ال past tense لأن ال past participle يعني يحدث بوقت معين in the past ويبقى مستمر to the present tense. ما زال تأثيره موجود بال present tense. أوكي. وطبعا نعبر به عن الإتمام بالأمر perfective aspect. أوكي. The plane has taken off. أقلعت. تمام. انتبهوا إجا تصريف ذات الفعل بعد الهاز. The bridge was built in 1962. انتبهوا طلاب بني الجسر سنة 1962. منو بناه؟ شلون بناه؟ كل شيء ما نعرف. هاي هنا مبني للمجهول وهنا لا مبينة يعني شنو؟ هنا progressive aspect. sorry perfective aspect. okay aspect. ليش؟ لأن عندنا has وهنا عرفنا passive voice لأن إحنا بالعادة يجي ورا الواز فعل بي ing بس هنا إجا ورا الواز or were أي أفعال كينونة إجتي بعدها past participle. التصريف الثالث للفعل يعتبر passive. أوكي طلاب passive voice مبني للمجهول. تمام. هسه احنا خلصنا الفورمز الاشكال ال5 اللي موجوده بالافعال باللغه الانجليزيه. زين انا اقدر ادخل بتصنيف اخر اللي هو combinations. شنو يعني؟ يعني الدمج اللي دا يصير او هنا احنا نقول شلون اني ارتب اكثر من فعل او افعال مساعده بالجمله نفسها. As we have seen, the verb or phrase in English may comprise one element. مثل ما قلنا simple about one element. وأحياناً يتكون من شنو طلاب؟ more than one element. أكثر من عنصر واحد اللي هو شو يكون؟ الcomplex. تمام؟ إذن عندنا simple and complex what? verb. The boys work hard. من يتكون؟ من قلنا ما بي أي إضافة قبله واقف وحده هو يتكون من one element من عنصر واحد. تمام ويعتبر simple. بينما إذا يتكون the boys will be working hard من عنصرين قبله أو عنصر حتى لو will وحدها will work hard يعتبر شنو؟ يعتبر complex. ليش؟ لأن more than one element before the verb. أكثر من auxiliary عندنا قبل الفعل. تمام اللي هو هنا موجود اللي هو الموديل.
الcombinations اللي complex verb phrase عندنا the model okay اللي هو وعندنا do. هو اللي يكون periphrastic تمام. he may come هنا ايش قد عندنا إنه complex. ليش؟ لأن عندنا قبل الفعل الرئيسي فعل مساعد اللي هو الموديل تمام. he did come periphrastic do اوكي. هنا عندنا بيها تأكيد اوكي. وعندنا أيضا ال have plus past participle ثاني تصنيف. يعني هنا يا أما يتكون من واحد اوكي، عندنا وحدة من الأوكسيلياري، يا أما يتكون من ال have plus past participle يعني may نفسها may وراها have وراها past participle مثل ما نشوف احنا هنا تمام. he may have read okay. he may have read what طلاب؟ he may have read the letter read the letter okay. عندنا هنا يتكون من اثنين A plus B. أقصد ال A هي هذا هذا اوكي. دقيقة خلينا نكتب الأمر يكون واضح. المي اللي هو هنا صنفنا A تمام، وهنا أيضا did A واحد. هنا المي A والهاف B تمام. A plus B B plus ing اللي هو هنا عندنا. خلي أول شيء أحدد لكم إياها. She may have been listening to rumors. أوكي كانت تستمع علما للإشاعات. A B C تمام. ما عليه بالING لين جاوي الفعل. شو يسبق الفعل؟ ثلاثة A B and C تمام. sorry. هنا عندنا B plus past participle passive. أيضا انتبهوا. The case may have been being examined. طب كم وحدة عندنا؟ A B C and D. A B C and D. We have one may have been being والفعل examined. Okay. The case may have been being examined. Okay. إذن هذه الcombinations بها 4 أشكال. Okay. بينما التصنيف مال forms قلنا 5. حاليا راح أروح على موضوع آخر اللي هو finite and non-finite verbs in English. الأفعال اللي تكون محددة والأفعال غير محددة باللغة الإنجليزية. The element of the verb which changes العناصر اللي تتغير باللغة الإنجليزية إحنا نسميها finite. And the other elements of the verbs of the verb phrase are non-finite. تكون غير محددة. خلينا نعرف شنو الفرق بين هاي وهاي. In a simple verb phrase طبعا بالsimple verb phrase اللي هو يكون بسيط تتكون من فعل واحد. The verb is finite. يعتبر finite. ليش؟ Because only a finite verb can occupy the verb position. تمام؟ شلون يعني؟ يعني مثلا فقط الفعل يقدر ياخذ مكان. لما قلنا الجملة دقيقة خلينا نفهمكم أكثر. الجملة تتكون من السبجكت صح؟ plus verb plus complement. هذا الverb نفسه هذا الverb من ياخذ مكانه كامل؟ الenjoy هنا صح؟ We enjoy music. We enjoyed the music. حتى إضافة الإيدي هنا اعتبرت ويا الفعل. إذن هنا أخذت مكان الفعل كامل. أوكي؟ فاعتبرت finite. شو وقتها نعتبرها non-finite. The non-finite verbs are the infinitive, the ing form, and the past participle. تمام؟ مثل ما عندنا هنا هذه ال ing form وال past participle. ليش؟ لأن يجان قبلهن إضافات. تمام؟ يجان قبلهن إضافات. هاي منتهين من عندها. فهذني الفوق مثل ما تشوفوا إذا أجت أخذت مكان الفعل بدون أي إضافة قبلها أو إضافة بعدها، حتى لو كان إضافة بعدها بسيطة مثل S والإيتي، فهاي يعتبر finite.
بينما إذا جت سبقتها will be will has وبعدين حطت ال ing وال broken بسببهن فهي تعتبر non-finite. تمام؟ بعدنا بال non-finite verb can occur as the verb phrase of a non-finite clause. Of a non-finite clause normally subordinated to the main clause. مثلا walking. Now walking in the garden he saw some footprints. Footprints طلاب هنا. So هاي تعتبر finite. ليش قلنا؟ لأن هي already توقف واحدة وماخذ الفعل مكان كامل. بينما when I was or when he was walking هاي اختصار مالتها. تمام؟ فهاي يعتبروها مثل ما ذكرنا سابقا subjunctive. يعني شنو؟ يعني الفعل محذوف. أو سوري الفاعل محذوف لكن الفعل موجود. اوكي يعني مثل ما عندنا الضمير المستتر. اوكي ضمير مستتر تقديره هو اللي كان ماشي. تمام فهنا حذفناها تعتبر also non-finite لأن هي أصلها when he was walking. خلينا نكتب لكم إياها when he was walking أصلها. sorry it's when he was walking etc. In the garden, he saw some footprints. Only finite verbs show contrast between the indicative mood on the one hand and the imperative and subjective mood on the other hand. خلينا نشوف شلون. The servant comes every Friday. نال come on a Friday أمر ما دام ما اجتي بداية الجملة وما بها أي إضافة لا بها ing وجتي مجردة. احنا قلنا تجي ويا مجردة ويا المضارع البسيط ويا they والوي واليو والI تجي مجردة. وأيضا في حالة الimperative والsubjunctive. تمام مثل I suggest that he come on a Friday يعني he will not come on a Friday. أقترح بأن هو راح يجي الجمعة. هنا انتبهوا ما قالت he comes ما ضافت لإس. ليش؟ because he will not come on a Friday. يعني فشي رغبة أو wishes or desires فشي هي ترغب أو تتمنى لكن it would not come true ما راح يكون حقيقة. تمام okay. Only finite verbs can show contrast between the indicative mood. طبعا شلون احنا ميزنا بالfinite لأن هنا الfinite شوفت لك إنه هاي indicative. أوكي شوفتك هاي imperative شوفتك هاي subjunctive. شلون عرفناها imperative؟ لأن جت بداية الجملة. شلون عرفتها subjunctive؟ لأن جت شنو اجى الفعل قبلها هي لازم يجي بعد فعل سوري الفعل اس لكن هنا الفعل ما احتوى على اس. اوكي now the servant comes هنا جملة عادية صحيح every Friday. تمام فهنا only finite verbs show contrast between all of them. راح يشوف لك التناقض اللي موجود بيناتهم. Thank you very much. I wish it would be helpful. See you next week إن شاء الله.